من طفلة تركت الدراسة في العمر الصغير وركزت على الغناء في المعبد إلى أشهر مغنية في العالم، دوجا كات. السلام عليكم جماعة، جيتكم اليوم فيديو جديد. كما شفتوا جماعة في مقدمة الفيديو، اليوم راح نحكيو على حياة دوجا كات وكيفاه بدات في الغناء وكيفاه حتى صعدت للنجومية. وهذا طلب تاعكم للفيديو هذا. قبل ما نبداو الفيديو لازم تصلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وحطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس كل جديد. حسابات في مواقع التواصل الاجتماعي تلقاو رابط بالديسكريبشن. يا جماعة ديروا سبسكرايب في القناة باش نوصلوا 1000 متابع، راهو ما بقاش. وبلا ما نطولوا عليكم نبداو في الفيديو تاعنا. أمالتانا زانديل دالاميني أو الملقبة بدوجا كات هي مغنية راب أمريكية وكاتبة أغاني. ولدت دوجا كات في 21 أكتوبر 1995 بلوس أنجلوس. ولدت دوجا كات في عائلة فنانين. أمها كانت رسامة يهودية أمريكية وباباها كان مغني وممثل. وكي بلغت دوجا كات 11 سنة في عمرها انفصل باباها وأمها على بعضهم، وانتقلت هي وأخوها وأمها للعيش في لوس أنجلوس. ومن ثم بدأت دوجا الممارسة الهندوسية لمدة 4 سنين. وفي هذا الوقت كان دوجا تلبس أوشحة وتغطي رأسها وتغني في المعبد. ولم تكن دوجا مهتمة بالدراسة، ولكن كانت مهتمة بالهندي الكلاسيكي. وأكملت تسجيل أغاني، وفي سنة 2014 أصدرت أول أغنية لها باسم أوب بون. ولكن في سنة 2018 تغيرت حياة دوجا إلى الأفضل من أغنيتها مو التي انتشرت انتشار كبير في مواقع التواصل الاجتماعي، والتي حصلت على أكثر من 125 مليون مشاهدة في اليوتيوب. وبهذه الأغنية صعدت دوجا إلى عالم الشهرة. ومن أشهر أغاني دوجا أغنية سايسو ب 450 مليون مشاهدة، اللي ما كاش واحد ما سمعهاش. وكذلك أغنية كيس مي مور ب 420 مليون مشاهدة. والكثير من الأغاني المشهورة لها. وفي سنة 2022 تغيرت حياة دوجا إلى الأسوأ. قامت دوجا كات بحلق شعرها وحواجبها، وقامت بنشر فيديو سبب حلق شعرها. Having hair. I never liked having hair. I remember feeling so fucking just exhausted with like working out, and I'd be wearing wigs and they would be like getting like tacky. They'd like re-tack because of the moisture, but like I couldn't focus because I was more concerned with how I looked and how my hair was doing. There's times where like I'd put a beanie on top of my wig that's on top of a wig cap that's on top of braids. It's just like, it's just
كونراد I said what I said. I'd rather be famous instead. Ain't that cool that get to my head? It's a big hype, put the dick all in my kidneys. This much I don't come with no jealousy. My illness don't come with no remedy. Hate them so much I don't care. I think that's how I والكليب هذا للماسونية اللي ظهرت فيه دوجا بزي الشيطان واللون الأحمر، وكلمات الأغنية هذه تحكي على الشيطان. وكذلك قبل 5 أيام نزلت دوجا أغنية أخرى باسم ديموس، واللي خسرت فيها أكثر من 300 ألف متابع بالإنستغرام. شوفوا الكليب. جماعة هنايا وصلنا لفن تاع الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تكتبوا لي في التعليقات شخصيات اخرى باش نديروا عليها فيديو كيما هذا، وما تنساوش لايك سبسكرايب في القناة باش نوصلوا 1000 متابع في اسرع وقت ممكن، ونتلاقوا في فيديو جديد. باي باي.